السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد. طبعا يا شباب النهاردة إن شاء الله هنشرح إزاي نضيف إعلانات أدموب اللي هي خاصة في التطبيقات، إعلانات التطبيقات نعرضها في موقع الويب الخاص بينا لحد ما يجينا القبول من أدسنس. تمام. وفي نفس الوقت إن إحنا برضو يبقى داخل لنا ربح، نتحمس نوعا ما للشغل لحد ما يجينا القبول. ده حاجة مؤقتا، ودي حاجة معتمدة من جوجل، من شركة جوجل ادسنس، مش حاجة غير شرعية. تمام. طبعا اتمنى الاشتراك في القناة ونبتدي الشرح على بركة الله. طبعا انا كنت ناشر بوست على الفيسبوك بتكلم فيه اللي انا ضفت اعلانات ادموب، وكان في ناس علقت عندي، وفي احد الاصدقاء طلبوا مني اللي انا ابعت لهم الكتب، وقلت لهم انا هعمل لكم شرح علشان يبقى كل حاجة موضحة، مفيش حاجة تقف قدامكم. طبعا نبتدي كده على بركة الله. كل اللي احنا محتاجينه، تمام، اللي احنا اول حاجة طبعا لازم يكون عندك حساب ادموب. طبعا بعد ما بندخل على حساب ادموب، بنيجي هنا على التطبيقات وبندوس على بندوس اضافة تطبيق. طبعا هنا بنختار النظام الاساسي، هو نظام تشغيل اندرويد ولا اي او اس، يعني للاندرويد ولا الايفون. تمام. فاحنا بنختار اندرويد. طبعا هنا بيقول لك ان انت سبق ليكم ان انت رفعت التطبيق على متجر بلاي ولا لا. طبعا لو انت محول موقعك لتطبيق ورافعه على متجر بلاي زي كده بالنظام ده زيي، تمام، بتقول له نعم مع عندي تطبيق. تمام. لو انت ما عندكش تطبيق، طبعا انت هتحط في الموقع، فانت هتقول له لا ما عنديش تطبيق، وتدوس له متابعه. طبعا بينشئلك النظام دوت. عفوا. تمام. هنيجي هنا على نظرة عامة، لوحات إعلانية. تمام. بينشئلك، ما بيبقاش فيه موجود، دول ما بيبقاش موجودين. تمام. بينشئلك بالطريقة دي كده. طبعا أول حاجة هنا بنضيف وحدة إعلانية، بندوس على وحدة إعلانية. فطبعا خلينا معاكم في الأول كده، هنعلم على دول عشان نحذفهم. تمام. هنا بيقول لك هنا ايه، لوحة إعلانية الخطوة الأولى. تمام. لأن انت بعد ما تنشئ التطبيق هيجيب لك الصفحة ديت، إنشاء وحدة إعلانية لعرض الإعلانات. فبتقول له الخطوة الأولى. فهنا بيقول لك أنت محتاج لوحة إعلانية لإيه؟ فهنا أنا بفضل هما 3 إعلانات. لو أنت هتضيف الموقع هما 3 إعلانات، أنت تختار ما بينهم، دي حاجة تريحك. سواء الإعلان البانر اللي هو بيكون بالطريقة ديت، ده إعلان بانر. تمام. أو الإعلان البيني، إعلان بيني، وده على ما أظن اللي هو بيبقى إعلان منبثق، يعني في التطبيقات هو إعلان منبثق، لكن في الموقع أنا ما جربتوش بصراحة. هيكون إعلان منبثق، يعني مجرد المستخدم بيفتح الصفحة هيظهر له إعلان منبثق زي التطبيقات ولا لأ. تمام. عندك تالت حاجة اللي هو وحدة إعلانية مقدمة مدرجة مع المحتوى. تمام. اللي ده بيبقى داخل المقالات. تمام. فأنت عندك بتبقى 3 لوحات إعلانية. أنا وليكن مثلا أختار إعلان البانر. هنا بختار الاسم، وليكن أهوت، أكتب الاسم أهوت، وأدوس إنشاء. طبعا هنا بيديك أهوت الكود بالنظام دوت، ده الكود، ده هنا كده المعرف، ده بالنسبة للتطبيق، ده المعرف مش محتاجينه في حاجة دلوقتي. تمام. لو احنا عندنا تطبيق فاحنا بنحتاج دوت، لكن لو ما عندناش تطبيق وهترفع على موقع الويب فانت بتحتاج الكود ده. تمام. طبعا الكود ده ما بيتغيرش، يعني الكود ده في كل لوحة إعلانية بعد إنشاء التطبيق زي ما عرفتكم. الكود ده ما بيتغيرش، الرقم ده كده ما بيتغيرش. اللي بيتغير بعد كده في أكواد الإعلانية اللي أنت بتعملها هو الرقم ده. تمام. فهنيجي كده على الكود واضح أمامنا اهو. تمام. طبعا هسيب لكم الكود في المقالة إن شاء الله، المقالة هتلاقوها بالإنجليزي، فيا ريت تقروها برضو عشان تفهموا، يعني تعملوا ترجمة وتقروها عشان تفهموا أكتر. طبعا كل اللي احنا محتاجينه، اللي احنا بناخد في الاول، بناخد كده الرقم دوت او الرقم.
وبنيجي هنا على الرقم دوت. تمام، وبندوس هنا نسخ. تمام، بعد كده عفوا انا خدت الكود بس هو ده. تمام، نيجي على اللوحة الإعلانية وبناخد الكود ده كده نسخ اهوت، وبنيجي على الكود التاني. طبعا حطينا اول واحد اللي هو ده، هو اللي تحت. تمام، الكود التاني ده هو اللي بيكون متغير. تمام، فاحنا مش هناخد ده، هناخد اللي تحت بتاع اللوحة الإعلانية، وهنيجي هنا وهندوس لصق. تمام، احنا كده كل شغلنا تمام، مفيش اي مشكلة. كل اللي علينا اللي احنا هنعمل كده تحديد الكل، وهنيجي ناخد نسخ للكود، هندخل على المدونة وهندخل على التنسيق. طبعا انت هنا عندك بيبقى فيه اعلان دوت اللي هو في الفوتر اللي فوق زي ما واضح في الصورة، وعندك 4 لوحات اعلانية داخل المقالة. وطبعا عندك هنا لو انت عاوز تضيف حاجة في الجنب لوحة اعلانية في الجنب، وهنا لو عاوز تضيف حاجة في الفوتر تحت خالص. تمام، وانا وليكن مثلا هضيف في الفوتر، فبدوس هنا وبدوس على HTML جافا سكريبت، وطبعا هنا بدوس الكود، بحط الكود بالنظام ده كده. وكل اللي عليا اللي انا هنا ديت لو في اللوحات الاعلانيه اللي هنا اللي في الجنب بتبقى دي كده بالطريقه دي، فانا بقى اخليها مفعله عشان تبقى مرئيه، وبدوس حفظ. تمام، بدوس حفظ. طبعا بعد ما دوست حفظ كده بالطريقه ديت تمام، نزل الكود اهوت. طبعا كده خلاص انت كده شغلك تمام. بالنسبه يبقى فاضل بتاع حوالي ما فيش دقيقتين 3 5 دقايق كبيروا قوي، وهتبص تلاقي الاعلان ظهر عندك. الاعلان ظهر عندك على الموقع بس للتليفونات بس، الناس اللي شغاله تليفونات. تمام، وهتدوس حفظ. تمام، هتدوس هنا حفظ. خلاص انت كده كل حاجه تمام عندك كده. انت بالنسبه لك بقى في اعلانات عندك في جوجل. تمام، وطبعا ما تنساش ان انت تيجي على الربح هنا وتربط حساب جوجل بتاعك، جوجل ادسنس بتاعك. تمام، طبعا ده كان الشرح. اتمنى ان انا اكون فدتكم. طبعا ان شاء الله هتلاقوا الشرح مترجم باللغه، موجود باللغه العربيه، مترجم باللغه العربيه، وهتلاقوا مترجم برضو باللغه الانجليش، اللغه الانجليزي، وهتلاقوا برضو طبعا تدوينه بتتكلم في الموضوع كله. تمام، وهتلاقوا ان شاء الله برضو الكود المختص دوت مختص بالاعلانات هتلاقوه داخل التدوينه. وفي نهايه الفيديو نهايه الفيديو اتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل علامه الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.